واعلم، هذه هي النقطة، أن الأمة لو اجتمعت، الأمة كل الأمة، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. إذا أيقنا بهذا فهل يستحق أحد أن نذل نفسنا له؟ أتملق لأحد؟ قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. أكثر الذين يذلون أنفسهم لأجل ماذا؟ لأجل أن يحصل لعاعة من الدنيا لن تحصل إلا ما كتب الله لك، ولن يفوتك ما كتب الله لك. انتهى الأمر، انتهى الأمر. على ماذا أذل نفسي؟ على ماذا أهينها؟ إذا كان الله هو الرزاق سبحانه وتعالى، والله من آمن بهذا الحديث إيمانا صادقا لن يخشى أحدا، ولن يهاب أحدا، ولن يتزلف لأحد، ولن يذل نفسه لأحد. لماذا؟ لأنه يعرف أن الله بيده كل شيء، وأن ما كتبه الله كائن، وأن ما لم يكتبه الله لن يكون. انتهى الأمر، انتهى الأمر.